سيدنا مولاي، اسالك سؤال: هل الامام الحسين صالح ومصلح ام لا؟ شو تقولون؟ امام صالح ومصلح. زين، اللي يمشي وراك ينصلح لو لا؟ خوش، هسه احنا صار لنا 1400 سنة نقيم اعزيات عليه، انصلحنا لو بعدنا؟ عجيب، كون نسال انصلحنا لو لا. اذا تقول لي انصلحنا خوراويني، واذا تقول لي ما انصلحنا راح اقول لك هاي العزيات على اليمن 1400 سنه، اذا احنا جاي نرمي چيله بالهواء، هيك ما بيها لا هدف ولا هاي. زين، هاي الحوزات والمساجد والحسينيات والخطباء والعلماء والشعراء والكتاب، هذولي كلهم صار لهم الاول مجلس اقيم على الحسين في بيت يزيد، مو لولا؟ ولليوم ومشي الكربلاء والدنيا تنقلب ومسيره مليونيه، لكن اسالكم تقولوا لي بعدنا ما انصلحنا. اذا الشغل شنو؟ مو صحيح. واحدة من اثنين، تحليل القضية واحدة من اثنين: يا اما الامام الحسين لا صالح ولا مصلح.